تربي ابنك على أنه يكون طيب، ولكن على أنه يكون قوي. ليش؟ عندي 5 أسباب. أولا، الطيبة تخليه ينقاد وما يقود. ثانيا، تخليه يتنازل عن حقه. ثالثا، تخلي عنده حساسية مفرطة. رابعا، يكون عنده ضعف في المواجهة. خامسا، يصعب عليه انه يقول لا. اصنع من ابنك شخصية قوية شجاعة قيادية تكون فخور فيه في المستقبل. عبر التاريخ المكان للأقوى وليس للأطيب، ويتأكد هذا الموضوع في هذا الزمن. والمقصود بالطيبة هي الطيبة الزايدة اللي تتجاوز حدود الطيبة. يعطيك العافية. حسيت حدا بده يؤذيك؟ حسيتي حدا بده يؤذيكي؟ حسيت حدا بده يضرك؟ حسيتي حدا بده يضرك؟ حسيت حدا بده ينكر فيك؟ حسيتي حدا بده ينكر فيكي؟ بده يعمل لك مؤامرات، بده يعمل لك مؤامرة، بده يعمل لك مشاكل، بلابل؟ هذه الآية اقرأها 7 مرات. هذه الآية اقرأها 7 مرات. كم مرة؟ 7 مرات. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. 7 مرات. 7 مرات تقرأ هذه الآية، وبعدها حديث النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، وكذلك اللهم اكفنيهم بما شئت وكيف شئت. الله يصرف عنك البلاء والمشاكل بالبرة. احفظوا هذا الدعاء حبايبي. الله يبارك فيكم. السلام عليكم ورحمة الله.